إنك على كل شيء قدير. إنك على كل شيء قدير. إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل، وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي، وترزق من تشاء بغير حساب. يا من لا ترعب العيون ولا تخالده الظنون ولا يسفه الواصفون ولا تغيره الحوادث ولا تغيره الحوادث ولا يخشى الدوائر. يعلم مفاصيل الجبال ومكاييل البحار وعدد قطر الأمطار وعدد ورق الأشجار وعدد ما أظلم عليه الليل وعدد ما أشرق عليه النهار. لا تواري منه سماء سماء ولا أرض أرضا ولا بحر ما في قعره ولا جبل ما في واره. يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اغفر وارحم واهدنا السبيل الأقرب. رب اغفر وارحم وتجاوز عن بعد عالم إنك أنت العزيز الأكرم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا. On Kurun Vacation Mode Energy Safe Kurun নিশ্চিন্তে ওয়ালটন স্মার্ট ফ্রিজ বুঝে আপনার প্রয়োজন والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اهدنا في من هديت. اللهم اهدنا في من هديت وعافنا في من عافيت وتولنا في من توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت. فإنك تقضي ولا يقضى عليك. فإنك تقضي ولا يقضى عليك. إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت. تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على النبي الأمي. يا ربنا يا ربنا تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وأجب دعوتنا واهد قلوبنا واهد قلوبنا واهد قلوبنا وسدد ألسنتنا واسلل سخيمة صدورنا. يا رب العالمين يا رب العالمين يا رب العالمين يا رب المستضعفين يا رب المستضعفين. اللهم إنا ضعفاء فقوِّ في رضاك ضعفنا وخذ إلى الخير بنواصينا واجعل الإسلام منتهى رضائنا واجعل الإسلام منتهى رضائنا. اللهم إن تغفر تغفر جما. اللهم إن تغفر تغفر جما. وأي عبد لك لا ألم. وأي عبد لك لا ألم. اللهم إن تغفر تغفر جما. وأي عبد لك لا ألم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت. لا إله إلا الله العليم الكريم. سبحان الله رب
العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين، نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا ضرا إلا كشفته، ولا بلاء إلا رفعته، ولا حاجة هي لك من هوائج الدنيا إلا قضيتها ويسرتها. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أكرم الأكرمين، يا أجود الأجودين، يا أجود الأجودين، إليك ربي فحببنا، وفي أنفسنا لك ربي فذللنا، وفي أعين الناس فعظمنا، وفي أعين الناس فعظمنا، ومن سيء الأخلاق فجنبنا، وعلى صالح الأعمال فقومنا، وعلى الصراط المستقيم فثبتنا، وعلى الأعداء أعدائك أعداء الإسلام فانصرنا. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا، اللهم انصرنا ولا تنصر علينا، اللهم أكرمنا ولا تهنا، اللهم آثرنا ولا تؤثر علينا، اللهم التف بنا في تيسير كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات. اللهم اشرح صدورنا للإسلام، اللهم اشرح صدورنا للإسلام، اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم ألهمنا مراشد أمورنا، وأعذنا من شرور نفوسنا. اللهم آت نفوسنا تقواها، اللهم آت نفوسنا تقواها، وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. يا مقلب القلوب، يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على طاعتك. يا مصرف القلوب، صرف قلوبنا على دينك. اللهم إن قلوبنا ونواصينا وجوارحنا بيدك، لم تملكنا منها شيئا، فإذا فعلت ذلك بنا فقل أنت ولينا، واهدنا إلى سواء السبيل. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ارزقنا حبك وحب لك وحب من ينفعنا حبه عندك.